فينو؟ شتيها؟ هذا ما فيش، هذا ما فيه. الصويا مش موجودة، خلص. كيتشوب ما فيش، لو تشتري واحدة. منتهية، كبيناها، ما فيش، بس واحدة كفاية علينا، تخلص نشتري. ناخدو هذه، نحتاجو. ابتداء من اسكس، مركز الرياضي، مجموعة اي ميديا. اهلا بنات، مساء النور، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا رب. اليوم غادي ندير معكم فيديو مشترياتي للدار، غنشارك معكم داكشي اللي خديت للدار، ومنها نيت البنات اللي كاينه في الامارات يعني يعرفوا البلايص يعني فين كتجيبي هادي، فين كتشري هادي. المهم هادي راه ماشي التقضيه ديالي كامله، هادي غير شي حويجات ناقصين لي، حيت راكم عارفين انا كل مرة تنقص حاجة كتمشي تجيبيها. يلا البنات، خليكم مع الفيديو، ان شاء الله غادي يعجبكم. ولا كانوا كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات نبقى نديرهم لكم ونشارك معكم فين البلايص تقدروا تشريو اي حاجه، يعني هادشي ديال الاغراض ديال الدار. الاكياس هادو مزيونين بالصحة، كتحتفظي بهم الاشياء المجمدات. خديت اختي الكبده، خديت الستيك غنديرو معاكم، راه كيجي واعر بطريقتي، كيجي زوين. عينو اختي عينو. بنات، هادي الكتمه اللي شريت من شي صراحة راه جايين يمكن واسعة بزاف بزاف بزاف، خليونا ما علينا. خديت اختي العصير fraîche، واخا كنجيب لشي ما كنعصروش، ما عرفتش علاش، من فيفا هادشي. ضروري من دانون السوس، كنقولوا حنا هنا زبادي، ضروري من في الاكلات والخلطات والوجه كلشي. جبت اختي اللوز effilé غنحتاجوه في رمضان وغنحتاجوه. جبت اختي هاد اللبنة، هادي البنات واعرة، هاد اللبنة واعرة واعرة بالزيتون في فيفا، زوينة. هادشي اللي هنا راه كلشي غيكون من فيفا. الاكياس هادو كيكونوا بطعم الليمون، ريحه الليمون، طعم ريحه الليمون، ريحه الخزامه، دي حاجة ديال الزبل عزاكم الله، زوينين بزاف، خذوهم. شنو واحد اخر؟ اختي خديت الفرشطات نقول حاجة ما ديالهم. خديت مكرونه، خديت سباكيتي. البنات راه داير لهم 2 دراهم، فيفا دايرة دابا عروض سبكي دايرة درهم فاصلة 99 وحده، يعني 2 دراهم. تقولي ربي دائما علاش ما كتقوليش داك اللي مور الدرهم. سمحوا لي صداع الموتور. هذا زوين اللي عنده وليدات كيديروا فيهم ديال الساندويتش صغار، ولكن انا بغيتهم صغيورين باش نحتاجهم. ها انتم سمحوا لي الصداع برا، عرفتوا شنو؟ سمحوا لي زدت الشرجم اختي، زدت الشرجم نكمل الفيديو ديالنا. خديت هذا ضروري كل مرة كنجرب شي حاجة ديال الدرا ديالهم. هادو المشاوي خديت، هادو كانوا نديرو لهم حتى هما عرض، جوج ب3 دراهم، baking powder جوج ب3 دراهم. خديت ال vanille ديالهم زيرو. شوفوا فيفا في المعلبات وشحال من حاجة، مكرونه زوينة رخيصة، حتى هادو داير لهم درهم فاصلة 99. خديت اختي فراشط والمعالق، ما لقيتش غير الموس، حتى المرة الجاية ناخذ هادو باش ما يكون فيا ما نغسل، غنبقى نجبد هادشي. كيتشوب غنحطها هنا حدايا. هذا خديتو ديال الهامبرغر مقطع، كلشي. القرعة. خديت الهالابينو حتى هو ديال البرجر، ساندويتش، اي حاجة نقطع. قشطه نقدر نحتاجها، كنقول نحتاج ما كندير والو. المهم هذه خديت طحينيه، عاد نجرب صراحه، اول مرة غادي نجرب البنات الطحينيه من عندهم، اول مره. خديت soya sauce. شوفوا التقديه، انا كنت déjà مقديه قبل، يعني خديت دابا اللي خاصني اللي ناقص. كريمه، خديت كريمة ديال الطبخ، صراحة زوينة عندهم كريمه، وشوفوا اثمنتها مناسبه. الصوصات وهادشي. خديت الزيتون بلا عظم، الا بغيت اختي ندير دجاج محمر، دجاج محمر مشهيه نديرو بكباب. خديت الزيتون مقطع وهذاك كحل مقطع. راكم عارفين دابا جاي رمضان غنحتاجو هادشي في التعامر، ما كاين غير التعامر. غنشارك معكم التعميرات اختي. خديت هادو جوج ديال الفطر قطع. خديت جوج ديال الشوب tonic، الا جاتني التخمة نشربهم باش نهضم. سباكيتي وهادو عرفتو واعر، نشربهم ونرد عليكم. واو واحد ريحه الفانيليا واعره، نجربهم ونرد عليكم البنات. باش لا كنبغي نقول لكم سيروا شريوهم. زيدوا هاد التقدير اللي تشوفوا هنايا، هادي من نيستو، عندي كل بلاصة فيها حاجة. فيفا البيض ديالها صغيور، نيستو البيض ديالها كبير. خديت اختي البيض، بلاطو ديال البيض، كورن فليكس. خديت اختي كورن فليكس حيت كتجيني الشهوة، ما بقيتش نقدر نفطر، الشهية مشات لي. كنتشهى بحال دابا كورن فليكس ناكل نشربو مع الحليب، بصح ما بقيتش كنقدر نهائيا نفطر. وبعض المرات يعني حتى الغدا ما كنتغداش، غير ديك العشاء ما بقيتش نقدر، باش من يجيني نلقى شي حاجة خفيفة دغيا ناكلها. والبارح درت اومليطه والله ما كليتها، درت اومليطه رميتها، حرام تضيع، رميتها ما كليتش. خديت القرفه، انا كناخذ من يعني هاد النوعيات هادو جوج شركات كاينه في الشركة، كاينه واحدة اخرى. خديت القرفه مطحونه وسكينجبير مطحون سالاو ليا. خديت لالا الشمر، شنو كنقولوا له حنايا، شنو كنقولوا له البنات فكروني، كنقولوا له المهم غنديرو في سلو، غنطحنو نديرو في سلو. هيا خديت هاد المرة هادي صغيرة الورقة، خديتها صغيرة تندو هاد الشركة. خديتها البنات من ماشي من فيفا، من نيستو. وانا راني فيفا ما جبتش يعني ما جبتش داكشي المجمد، الخضار المجمده، حيت كنا خرجنا درنا وغدو ما جبتهاش. المرة الجاية عاد نمشي نجيبها. خديت اختي الحمص، مولفه كنمشي نجيبو يابس، كنشري كيلو جوج، هذا ما بقيتش باغا صافي، هو المعلب موجود، غسليه وكوليه. كما كتعرفيني نقية اختي، نقية. كلوريكس، 5 لتر كلوريكس. المنظفات déjà راني كنت شاركتها معكم كلها صراحة عندي، فهمتوني، كلها عندي. خديت داكشي اللي ناقص. الطحين صراحة هذا احسن نوع تقدري تستعملي ديال الطحين، زوين. وراهم خرجوا واحد اخر نفس الماركة ديال الكيك والحلويات، يعني spécial، وكنت هذا زوين. الحليب انا هذا ال fraîche كنجيب غير نص لتر باش ما يضيعليش، راه باقي عندي في الثلاجة. صافي البنات هو اللي خديت، تقديت هذا الشيء هذا. مشيت اختي المحماصه، خديت الورد، شوفوا كي غزال، شوفوا لونو عرفتو غزال، عرفتو ريحتو واعرة يا البنات، عرفتو ريحتو fraîche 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 واعرة حتى المفن. خديت الورد، كتعجبني هذيك المحمصه، فيها كلشي صراحة زوين و fraîche. كملت التقضيه ديال السلو، كنت ديك النهار جايبه ودابا كملت. خديت كيلو ديال الجنجلان، عرفتو حنا بشحال عندنا كيلو؟ عندنا شنو داير ليه؟ 20 درهم، 20 درهم كيلو مغربية، عرفتي راه باطل. المهم كنت كندير مكسرات، كيعجبوني هادو مالحين، كيعجبوني كناخدهم مع اتاي، داكشي كيعجبني. اجاكس انا كنت مدمنه على هذا النوع شحال هادي، دابا راجلي ولا مدمن عليه. كناخذوهم مفروقين باش ما يوقع له والو. هادو مشكلين، فيهم l'acajou، اللوز، noisette، فيهم كلشي مشكل، فستق، كلشي. خديت اختي هذا فستق، خديتو هكايا مهرم يعني مقطع صغيور باش نديرو من فوق الكنافه، حلويات رمضان لا درت شي حاجة. هذا البنات انا عمري صراحة برازيلي، هذا انا عمري ما دقتو، جبتو باش ندوقو ونيت كيقولوا لكم زوين، غادي ندوقو دابا. غالي، غالي ب21 درهم. هاد شوية شي 50 درهم مغربية، غالي صراحة، ولكن زوين، ولكن الاكاجو هذا احسن منه. خديت هادو، هذا خديتو زنوبه. قولوا لي فيك التفاهة، ياك تافهة. خديت لبنتي مظل، هي كيعجبها الغوص، خديت لها مظل في الغوص، ما عرفتش واش يعجبها ولا لا. المهم خديت لها مظل يطرق منهم هاد الشتاوات. صافي البنات، كانت هادي التقضيه اللي تقديت اليوم، هادشي اللي جبت الخفيف البسيط. كنقول لكم بالسلامة، شاركت معاكم هادشي وبغيت البنات اللي هنا يستافدوا مني ياخذوا، يعني فهمتوني، انا عندي بزاف بلاص كنمشي ناخذ منهم. المهم فيفا كتعجبني فيها المعلبات، كيعجبني فيها الاجبان، كيعجبني فيها الناس اللي مبليين بدانونات وداكشي تا هما فيها مزيان، ثمن مناسب، الضرا وداكشي هذا البلاستيكات. ومثل الحاجات المجمده عندهم ثمن رخيص، بطاطس مقلية، بطاطس اللي كتقلى، الخضر المجمده كلها كنجيبها من تما. حتى المرة الجاية من نجيبها ونشاركها معكم، لحقاش ما جاتش حيت خرجنا درنا وهذا وغدوب. يلا البنات الحبيبات ديالي، bye bye، تهلاو في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. bye bye، تهلاو في راسكم بزاف.